المشاهدون الأكارم، طبتم وطابت أوقاتكم أينما كنتم بكل خير. نشرة الأخبار نقدمها لكم من الفضائية الإرترية، نسهلها كالعادة بأهم وأبرز العناوين. ورود برقية التهاني بمناسبة الذكرى 33 لعيد الاستقلال. بدء الحفلات الشعبية بمناسبة أعياد الاستقلال في الإقليم الأوسط. المؤسسات الصحية في مدينة فورو تزداد بأضعاف. أكثر من 160 قتيلا في هجمات وسط نيجيريا. النرويج وإيرلندا وإسبانيا تعلن الاعتراف رسميا بالدولة الفلسطينية. وروسيا تبدأ تدريبات بالأسلحة النووية التكتيكية. أهلا بكم إلى تفاصيل النشرة. بعث ملك المملكة العربية السعودية وجمهورية تركيا والسويد ببرقيات تهنئة لشعب وحكومة إريتريا بمناسبة الذكرى 33 للاستقلال. وبعث خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وولي العهد محمد بن سلمان والرئيس التركي رجب طيب أردوغان وملك السويد غوستاف ببرقية التهنئة، متمنين موفور الصحة لرئيس ياس أفورقي والرخاء والازدهار لإريتريا وشعبها. وأكد الرئيس أردوغان في برقيته دعم تركيا لاستقلال إريتريا ووحدتها وتقدمها الاقتصادي، معربا عن أمله في الدفع أكثر بالعلاقات الأخوية بين البلدين. بدأت في الإقليم الأوسط الحفلات الشعبية بمناسبة أعياد الاستقلال، وقام سكان عداق حموس وباراديزو اليوم 22 من مايو الحفلات والموائد الشعبية. وأوضح المحتفلون بأن تجمع الشعب تحت ظلال العلم والاحتفاء بالاستقلال هو نتاج التضحيات الكبيرة المقدمة من أجله، مؤكدين بأن الاحتفال والموائد لها مضمون يتجاوز الرقص والغذاء. وذكر المحتفلون بأن أعيادنا الوطنية رمز للصمود وتعبير عن القيم والهوية، موضحين بأن المشاركة الفاعلة للشباب والأطفال في الاحتفال يعكس ثقافة التوريث الناجحة. وعلم بأن 146 حفلا شعبيا سيقام في الإقليم الأوسط من 22 وحتى 24 من مايو. يحتفل الشعب الإريتري في إقليم عنسبة بالذكرى 33 للاستقلال بإقامة الحفلات والموائد الشعبية في المديريات وإدارات الضواحي. وأوضح المحتفلون بأن هذه الحفلات الشعبية التي تنظم سنويا ضمن احتفالات الاستقلال تعبر عن قيم الوئام والاحترام المتبادل والتعايش والوحدة القوية التي نمت عبر عصور وتقوت بالنضال. وذكروا أن من المشرف مشاهدة الاحتفال بمشاركة جميع الأعمار معا والتعبير عن الاعتزاز بالاستقلال، موضحين أن الاحتفال مناسبة لتجديد العهد للدفاع عن السيادة وتنمية البلاد. وأكدوا إدراكهم بأن السلام يتحقق فقط بالتصدي، مثل تحقيق الاستقلال بالتصدي. نظم قسم الثقافة والريادة في إدارة ضواحي إقليم القشبركة مسابقات فنية وتراثية، وقدم في المسابقة المنظمة في مديريات قلوج وتسني وفورتساوى وهيكوتا وغونيا وبارنتو وماغولا ودقة وسلعة وكركبات وغردات ومنصورة وشامبيقوم محتوى يعكس الرقص والأغاني التراثية لقوميات الكنامة والنارة والبداويت والتجرايت والرشايدة والساهم، وكذلك قصائد تراثية عن البطولات والقيم. وقال المدير العام لقسم الثقافة والريادة السيد إدريس صالح إن البرنامج هدف استكشاف التراث الفني والعمل على توثيقه وتقديمه في المنتديات الوطنية. من جانبه أوضح حاكم إقليم القشبركة السفير محمود علي حروي أن تقديم إدارات الضواحي رقصات وأغاني وقصائد تراثية غير مفعلة تعبر عن البطولات والتنمية والعمل الجماعي يبرز الموارد التراثية الكامنة في الإقليم. وقدمت في الختام الجوائز لإدارات الضواحي والأفراد الفائزين.
أفاد مسؤول المؤسسات الصحية في مديرية فور الممرض محارق قال بازدياد المؤسسات الصحية بمستوى أضعاف المديرية في سنوات الاستقلال. وأوضح أن المؤسسات الصحية التي كانت 3 فقط عام 1994 بلغت حاليا 9 مؤسسات صحية، مركزين صحيين و4 عيادات و3 نقاط صحية. وذكر بأن أنشطة التوعية الصحية الجارية مكنت من تجميع القرى ووصول تغطية التطعيم لحوالي 94%. وتتواصل الجهود لرفع الولادة في المؤسسات الصحية التي بلغت حاليا 37%. وأشار إلى القيام بأنشطة نظافة ورش المبيدات الحشرية للسيطرة على مرض الملاريا، مشيدا بمساهمة الشركاء ووكلاء الصحة في القرى خاصة. أشيد بالأنشطة التي تقوم بها جمعية أثر لصيادي الأسماك في حمبرتي بمديرية قالا نفحي لتنمية الأسماك وتلبية احتياجات السوق. جاء ذلك خلال تدشين متجر بيع الأسماك التابع للجمعية بحضور حاكم الإقليم الأوسط السيد في السهية حيلم وكبار المسؤولين في الإقليم يوم 26 من مايو. وقال رئيس الجمعية السيد هبتوم إيوب في المناسبة إن الجمعية التي كونتها وزارة الثروة البحرية هدفت إلى تربية الأسماك في السدود وجعل سكان الريف البعيدين عن البحر يستفيدون من الغذاء المتوازن، وسيعمل المتجر المفتتح لتحقيق ذلك. وأوضح مسؤول دعم الجمعيات التعاونية في مكتب وزارة الثروة البحرية في الإقليم الأوسط السيد إفريم تسفاين أن تربية الأسماك في المياه العذبة بدأت منذ عام 1994، وتم تربية 4 أنواع من الأسماك في 40 سدا في مديريات سرجقة وبريخ وقالا نفحي وأخريم. وقال إن جمعية أثر التعاونية لصيد الأسماك أنتجت عام 2023 60 كنتال من الأسماك، وأنتجت في الربع الأول من هذه السنة 11 كنتال من الأسماك. وأشاد المدير العام لإدارة الإقليم الأوسط السيد زرئيل تولد برهان بمبادرة الجمعية، مؤكدا دعم إدارة الإقليم لأنشطتها. مشاهدينا، كانت هذه الأنباء على الصعيد المحلي. فاصل قصير من ثم نعود لمتابعة الأنباء على الصعيد العالمي. أهلا بكم. على الصعيد العالمي، قتل أكثر من 160 شخصا في هجمات شنتها جماعات مسلحة في بلدات عدة في ولاية بلاتهم وسط نيجيريا على ما أعلنت السلطات المحلية. وقال مانداي كاسا رئيس مجلس حكومة بوكوس المحلية في ولاية بلاتهم إن الاشتباكات خلفت ما لا يقل عن 113 جثة، وكانت حصيلة سابقة أعلنها الجيش أشارت إلى مقتل 16 شخصا. كما أكد أن أكثر من 300 شخص أصيبوا ونقلوا إلى مستشفيات في بوكوس وجوس وباركين لادي. وتابع أن المجموعات المسلحة التي توصف محليا بقطاع الطرق هاجمت ما لا يقل عن 20 قرية، لافتا إلى أن الهجمات كانت منسقة بشكل جيد. ويعيش سكان المناطق الشمالية الغربية والوسطى من نيجيريا في خوف دائم من الهجمات التي تشنها جماعات جهادية وعصابات إجرامية تنهب القرى وتقتل أو تخطف سكانها. أعلنت إسبانيا والنرويج وأيرلندا الاعتراف رسميا بالدولة الفلسطينية في خطوة ستدخل حيث التنفيذ يوم 28 من مايو الجاري وسط ترحيب فلسطيني وغضب إسرائيلي كبير. وقال رئيس وزراء النرويج يوناس جار ستورا إن بلاده ستعترف بفلسطين كدولة مستقلة اعتبارا من 28 من مايو الجاري. وفي إسبانيا أعلن رئيس الوزراء بيدرو سانشيز أن بلاده ستعترف بدولة فلسطينية يوم 28 من مايو. أما في أيرلندا فقال رئيس الوزراء سايمون هاريس إن دبلن ستعترف بدولة فلسطينية، مضيفا أنه يتوقع من دول أخرى الانضمام إلى أيرلندا وإسبانيا والنرويج في اتخاذ هذه الخطوة خلال الأسابيع المقبلة.
أعلنت وزارة الدفاع الروسية أن القوات الروسية بدأت مناورات تشمل إرشادات عملية بشأن التدريب واستخدام الأسلحة النووية غير الاستراتيجية. وأضافت الوزارة أن الوحدات الروسية المشاركة في التدريب ستتدرب على ربط رؤوس حربية خاصة بأسلحة الطيران، بما في ذلك صواريخ كنزال الهوائية التي تفوق سرعتها سرعة الصوت، وستقوم بطلعات جوية في مناطق الدوريات المحددة. وأكدت الوزارة مجددا أن الغرض من التدريبات هو الحفاظ على جاهزية أفراد ومعدات الوحدات القتالية للأسلحة النووية غير الاستراتيجية للرد، وبهدف الحفاظ دون قيد أو شرط على سلامة أراضي وسيادة الدولة الروسية، ردا على التصريحات والتهديدات الاستفزازية التي أطلقها بعض المسؤولين الغربيين ضد الاتحاد الروسي. الخبر الأخير في هذه النشرة: انطلق اجتماع وزراء خارجية منظمة شنغهاي للتعاون في العاصمة الكازاخستانية أستانا من أجل التحضير لقمة زعماء المنظمة المزمع عقدها مطلع شهر يوليو القادم، وبحث القضايا الدولية والإقليمية الملحة بما في ذلك تطورات العدوان على قطاع غزة. وتضم المنظمة التي جرى تأسيسها عام 2001 في شنغهاي 9 دول، هي روسيا وكازاخستان وقرقيزستان والصين وطاجيكستان وأوزبكستان والهند وباكستان، إضافة إلى إيران التي انضمت عام 2023. ويهدف الاجتماع الوزاري إلى بحث عدد من الملفات الإقليمية والدولية الملحة والتحضير لقمة زعماء المنظمة، إضافة إلى مناقشة الترشيحات لمنصب الأمين العام الجديد للمنظمة. وفي كلمته خلال اجتماع وزراء خارجية المنظمة، انتقد وزير الخارجية الروسي سيرجي لافروف عرقلة واشنطن إنشاء دولة فلسطينية. ختام نشرة هذا المساء، هذا تذكير بأهم وأبرز العناوين. ورود برقيات التهاني بمناسبة الذكرى 33 لعيد الاستقلال. بدء الحفلات الشعبية بمناسبة أعياد الاستقلال في الإقليم الأوسط. المؤسسات الصحية في مدينة فورو تزداد بأضعاف. أكثر من 160 قتيلا في هجمات وسط نيجيريا. النرويج وإيرلندا وإسبانيا تعلن الاعتراف رسميا بالدولة الفلسطينية. وروسيا تبدأ تدريبات بالأسلحة النووية التكتيكية. سادتي سيدات، هكذا نكون قد وصلنا وإياكم إلى نهاية نشرة هذا المساء. هذه تحيات وتحيات الفريق العامل، والسلام عليكم ورحمة الله.